الفريقين ما عم يقدروا يسجلوا. امير سعود يعمل crossover مخيف، ما معقول، ملا سله يا امير يا برنس لسعود. رح ترجع تشوفوا بال replay كيف، لاحظوا لاحظوا شو عمل، لاحظوا كيف. اوه حلوة كثير، حلوة كثير يا امير، شو هال skills يلي فرجينا اياها بوقت عليك.